नमाज सूरतुल फलक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قاف لام پیش قل همزه زبا قل عين واو پیش عو قل اعو ذال پیش ذو قل اعوذ با زیر بی رابا زبا رب برب با لام زیر بیل برب فا زبا فا لام زبا لا فلا قاف زیر قی فلاقي اگه وقت قل اعوذ برب الفلق. ميم نون زي من شين را زبر شر من شر را زي ري من شر ميم ألف زبر ما من شر ما خا زبر خا لام زبر لا خالا قاف زبر قا خلق أجي وقت من شر ما خلق. واو زبر و ميم نون زي من ومن شين را زبر شر را زير ري ومن شر غين ألف زبر غا سين زير سي غاسي قاف دو زرق غاسق همزة زي إي ذال ألف زبر ذا إذا واو زبر و قاف زبر قا وقا با زبر با إذا وقاب أجي وقت ومن شر غاسق إذا وقب. واو زبر و ميم نون زي من ومن شين را زبر شر را نون زر ومن شر نون فا زبر نف فا كلا زبر فا نفا سا كلا زبر سا نفاسا تا زرتي نفاساتي ومن شر النفاثات فلم في العين بشعو في العو قاف زبقا في العقا دال زردي في العقد أجرق ومن شر النفاثات في العقد. واو زبر و ميم نون زي من ومن شين را زبر شر را زير دي ومن شر حا ألف زبر حا سين زير سي حاسي دال دو زير دين حاسد همزة زي إي ذال ألف زبر دا إذا حا زبر حا سين زبر شا حاشا دال زبر دا حسدا أجي وقت ومن شر حاسد إذا حسد. नमाज सूरतुल फलक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.